السلام عليكم البنات. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت لكم اليوم ان شاء الله بفيديو جديده كتهضر على لي سولد هنايا في فرنسا. سورتو سي جو بار دي سولد، يعني لي سولد ديال دقائق 90 كيكونوا اون سيمين قبل ما يسالي لي سولد. تقريبا هنايا في فرنسا لي سولد سا دور تقريبا من ديبي جونفي، يعني لو بروميير ميركودي ديال جونفي تال الاول ديال فيفري، يعني يقول تقريبا سا دور 40 جور. يعني انا سي جو بار ديال لا دارنيير سيمين، يعني من 27، من نقول 35 يوم حتى 40 يوم الاخر ديال لي سولد. هوايه الواحد اكزاكتومون الا كان عارف شنو باغي وعارف اكزاكتومون غتكون غتبقى لا طاي ديالو في لي فان سولد، يصبر. بارفوا كيبقاو يديروا لي سولد موان 70%، موان 64، موان 80%. سينون هو في الاول كيكونوا يلا بداو لي صوت، يلا كيبداو بموان 40% موان 50%. parfois c'est intéressant de prendre au début puisque à la fin ما كيبقى حتى شي حاجه. مي الواحد الا كان ديجا عنده الحويصه صغير غير يشري من الاول، يعني الا شاف الاخر يشري شي حاجه خاصه ولا لقاها همزه داكشي اللي درت انايا العام. وهي الحاجه كما كيعرفوا المغاربه كاملين، نهار الواحد ما كيكونش معول يشري عاد بدا كيصدق شي. هذاك اللي طرا ليا حتى انايا. entre midi et 14h في بوز داج ديالي الواحد كيضرب دويره. سورتو انايا جو ترافاي في الكارتي ديال لا ديفونس، كنضرب دويره صدقنا مقدين اللي تقدينا اللي غنوريكم دابا شويه. نبدا لكم لو بروميير ارتيكل كنت خديته من اش ام. شوفوا هذا صوفا طويل في الكمام والطول ديالو عادي، يعني كيدير لي فيس ميم با لي فيس. هادي لا طاي ديالي خديت اكس اس، ساشون بيان كو انا كنلبس الاس بارفو كنلبس الام، مي هذا لا فورم ديالو كما كتشوفوا واسعه، يعني اكس اس يلا جاني. اي بيان سور هنايا في الكمام كوم توجور خصكم يديها قصيره شويه. بيان سور كندير ليها تستيل باش يجيني شويه، سينو ها وهذا لو بري ديال هذا كانوا دايرين ليه موان 90%. هاو كانوا دايرين تاني دو بلوس موان 20%، يعني ديك لو بري ديالو انيسيال موان 90% زيد لها موان 20%، يعني خديتو بحال غراتوي. خديتو جو بونس entre 2 euros et 4 euros. دوزيام ارتيكل تاني من نفس المارك اش ام. هاد الموديل اللي كيكونوا كمامهم عراض من هنا، الكول ديالو عادي من هنا كما كتشوفوا عراض، من هنايا عريض. تاني هو كيجي حدا لي فيس. هدايا خديت لا طاي ديالو اس، هدايا لا طاي ديالو اس. اكس اس قيستها ولكن كتجي مزيه من هنا من لي كوت. خديت الاس هذا اكزاكتومون خديته بموان 60%. بيان سور موان 60% بحال لو بروميير بلان ديال التريكو في الغوز، زايدين تاني موان 20%، يعني لو توتال موان 80%. خديتو اكزاكتومون هذا ب 6 يورو. يعني فرانشمون ان تري بون بلان. بويسكو حنا البنات عزيزنا ندورو في لي بوتيك وداكشي، دارت تاني في لا بوتيك ديال كامايو. خديت من عندهم هاد البازيك ديالهم طويل كيجي مع لي فيس، راه كاين ميم في كازا. ها نتوما كيجي عادي لهنايا ديالهم هذاك التريكو ديالهم لو بازيك، فيها تويشيات هنايا وفي الكمام عادي كما كتشوفوا طويل. وهنايا في لافان ديالو كاينه واحد جوج فتحات. انا نعاود نوريه لكم. هانتوما هذا خديته ب 10 اورو. هذا لو بازيك ديالهم ب 10 اورو. هو لو بري انيسيال ديالو سا كوت 35 اورو. كانوا دايرين ليه موان 50%، مي اونتر طون مع بقى لهم غير شي حاجه. كانوا دايرين لي تريكو كاملين ديالهم ولي شوميز ب 10 اورو. هذا خديته ب 10 اورو اكزاكتومون لا طاي اس. نبقاو ديما مع كامايو كما قلت لكم، كانوا دايرين كلشي ب 10 اورو. خديت هاد لا شوميز، هانتوما الكم الاول فلوري،
ها هو. مي هنايا في الصدر كتلقاو نص كارو ونص فلوري، هي كتجي لا شوميز طويله. وهنايا كول نورمال عادي بالصديفات ديالو. هادي لا طاي اس، خديتها حتى هي ب10 زورو. هانتوما يشوفوا كيفاش كتكون حتى هي. يا كانوا ما بقاوش ليهم بزاف، جو مابيل بيان كانوا بقاو ليهم شي 4، ولكن كل طاي مفرقه. حيت كان جو مابيل كانت واحد لا فام كانت قالت لهم واقيلا لا طاي ام وداكشي، قالوا لها بقاو غير كلكو زارتيكل يفو شيرشي. هاد لي زارتيكل اللي وريتكم دابا كيما قلت لكم خديتهم اونتر ميدي دو في ما بوز ديس، خديتهم من كارتي لا ديفونس. لي زارتيكل اللي غنوريكم ابري كنت في ويكاند مشيت يقدروا البنات يقدروا يعرفوا. مشيت للفالي فيلاج يحدى ديزني مار لا فالي، يعني كيقولوا ليه سونتر كوميرسيال فال دوروب. وتقديت منه حتى هو شي حاجات، يعني خديت غير الهميزات. يعني فرانشمون ما كنت يعني الواحد ما كيكونش عوال وكيصدق خايط. ندير لكم بلا مارك سميتها نوازيماي. هاد لا مارك سي اون مارك امريكان، وكاين واحد لا بوتيك ديالها تما كاين في كيما قلت لكم فال دوروب. هانتوما هي سي اون روب ان بو سبور، شوفوا طويله بزاف كتجي حتى الركبه وتحت الركبه تاني. فيها هي سامبل، فيها لو كول ان سبور، الكمام سامبل مع ديالهم تما الكمام ديالهم سبور. وكتجي هنايا النص كتلقى هاد الموتيف اون سانتور لاصقه فيهم حتى هي سبور، دايره بحال ديال السورفيت هنايا باش كتربط كما قلت لكم سبور. هادي اكزاكتومون كانوا دايرين لها كما كنشوف هنايا، دايرين ليها 40 اورو، داير ليها 40 اورو بيسكو هنايا شاره حمراء يعني موان 70%. يعني حسبوا 40 اورو موان 70%، هذاك هو لو بري باش خديتها. تقريبا خديتها بديك 15 اورو بحال هكا، 15 اورو اونتر اون بو دير اونتر 12 à 15 اورو. فرانشمون سوبر. وتوب ديالها يعني ديال الصيف وديال الربيع. لا طاي اللي خديت في هادي كيما انايا ما طايس خديت لا طاي اس، جاتني هي هذيك لا طاي اس في هادي سي نورمال. نجيو تاني للدوزيام ارتيكل من فال دوروب، خديتو من برومود. حتى هي اون روب سبور تاني. انا عزيزه ليا هاد لي تونيك وهاد لي روب سبور كل ديالها اوفير نورمال. هنايا انايا جاتني ماشي 3 كار، ما بين 3 كار والكم ديالها عادي كما قلت لكم طويله بحال لوطخ الغوج اللي وريتكم. وجايه حتى هي هنايا لا سانتور ديالها فيها هذا الموتيف، شوفوا لا سانتور ديالها ان بو بريون. وفيها تاني هي تاني هذا الموتيف باش لا بغيتي تزيرها ولا هذا. هانتوما هي تاني. وهذه داير ليها واحد الفتيحه من هنايا، والخاني ديالها كيجي داير كما كتشوفوا هنايا كيجي داير. هذه اكزاكتومون خديتها كما كتشوفوا ب 15 اورو. لو بري انيسيال ديالها كان بريسك 45 اورو، يعني كان 44.85 سنتيم. خديت لا طاي 36. لا طاي 34 لقيتها، يعني كانوا بقاو لهم دو طاي 34 36. 34 جاتني مزيه شويه سورتو من هنا من لي زيبول، 36 جاتني هي هذيك. لو ديرني ارتيكل اللي غنوريكم خديته من مونغو، مي هذا خديته من مونغو ديال كارتي سان لازار، كارتي سان لازار بولفار اوسمان. خديت هادي لا شوميز، هادي سي اون شوميز مي كي ان بو لونغ، سي كوم اون روب طويله. هادي فيها بزاف لي زيتاب، انا غنوريكم. تسمحوا لي تقدر ما تبانش لكم مزيان مع كحله. الكم ديالها كما كتشوفوا نورمال، جاي هنايا الاخر ديال الكم ديالها كاينه واحد هنا ربطه كيتربطوا هكا، يعني ما فيها صداع، فيها ربطات هنايا.
هانتوما هكذا فيها هنايا من الداخل. هانتوما غتشوفوا بحال جوج قميجات، هي غير قميجه وحده. كتبان لكم هنايا لا بروميير بياس كما قلت لكم طويله، وهاد لا بروميير بياس ما طويلاش، جايه حدا لي فيس يعني فوق لي فيس شويه. هانتوما غتشوفوا لا ديفيرونس. وكتجيو هنايا كتاخذوا هاد الثاني يعني كديروا بحال بينوار، بحال بينوار فيه ربطه هنايا. انا غنوريها لكم كيتربط هنايا. انا نربطها لكم، فيها شويه الخدمه هاد القميجه، غير ما بغيش انا نربطها من الاول نوريها لكم باش تعرفوا كي داير. كتربط كتجي بحال هكا، وهي اللي طويله، يعني التويشيه الثانيه هي اللي طويله. شوف يعني من القدام قصيره شويه ومن اللور طويله. هادي خديتها هانتوما لو بري الاولاني 15,99 يعني موان 73%. كان لو بري انيسيال ديالها، انا نشوف واش كاين هنا، كان لو بري انيسيال ديالها 59 قول 60 اورو. مي هاد لو بري اللي مكتوب هنايا 15 كانوا دايرين اون بتيت برومو موان 10%، يعني تقريبا خديتها بواحد 13 بحال هكاك. هذه لا طاي اكس اس، لا طاي اكس اس يلا جاتني، وهي نيت فرونشمون كانت بقى لهم ارتيكل واحد قيسو، قلت لي جاني وهذاك ما جانيش ما غناخذ. ان شاء الله منين غنلبسها غنوريها لكم في فيديو باينه كاع مزيان. مع هذه الوقت تقدر ما تبانش لكم. هانتوما هادي الواحد يلبسها مع بونطاكور في النوار ولا اون بلون كتجي غزاله. نتمنى هاد لي برودوي هاد لي زارتيكل اللي وريتكم اليوم سولدي يكونوا عجبوكم، خديتو اون ايدي بارابور لي بري هنايا وديروا اون كومباريزون بارابور لي بري ديال المغرب. وإلا كنتو بغيتو ندير لكم دي فيديو نمشي لي بوتيك وندير لكم اون بتيت تور على لي نوفو اريفاج، مرحبا بكم. خليو لي غير دي كومونتير وما تنساوش تلايكوا الفيديو ديالي. انايا اونتر طون غندير لكم مثلا دابا في لا كوليكسيون ديال البرانطون اي ليتي بداو كيحطوهم دابا في لي بوتيك. غندير لكم جو في اساي دو فو فير اون بتيت فيديو. و اكطويلمون كاين لي بنات اللي ساكنين في فرنسا ولا اللي ساكنين في المغرب وغيجيو فاكونس لفرنسا، كاينين دي ماغازان اللي دايرين دي بتي برومو اونتر طون. بحال جو فيان دو ريسيفوار دي اس ام اس باغ اكزومبل كامايو برومود زارا مونغوسي et d'autres boutiques دايرين دي برومو de moins 20% à moins 50%. يعني سي انتريسون الواحد الا كان باغي يشري. سينو ابار سا من غير لي بتي برومو كاين مثلا كتاخذ ان اشتي والدوزيام ارتيكل كيديروا لك فيه موان 30%. يعني سي يا دي انتريسي سورتو لي غيهبط من اللي غيطلع بلوتو من المغرب لفرنسا يتقدى ليه شي حاجه. ونتمنى تكون على خير ان شاء الله. سلام عليكم.